هاي يا جماعة، ازيكم؟ اول حاجة احب اقول لكم كل سنة وانتم طيبين بمناسبة شهر رمضان. وتاني حاجة احب اقول لكم ان الفيديو ده هيكون كله بالعربي، واكيد في ناس اتفاجئت من الحاجة دي. بس في الكام يومين اللي فاتوا كذا شخص طلب مني ان انا انزل وصفاتي بالعربي، وبصراحة الحاجة دي انا نفسي اعملها من زمان قوي. بس اول حاجة الكسل، وتاني حاجة بصراحة الانجليزي اسهل واريح لي بكتير من العربي. انا معظم تعليمي كان بالانجليزي ومعظم شغلي بالانجليزي برضو، فاتعودت وطبعا استسهلت في السنين اللي فاتوا كنت بنزل معظم المحتوى بتاعي بالانجليزي. بس الناس شجعتني كتير، وان شاء الله هبتدي ان انا انزل وصفاتي بالعربي. بس خلينا ناخد الموضوع خطوة خطوة ونبتدي بالفيديو النهارده هعمل لكم وصفه الكوسه بالبشاميل، ودي من احلى الوصفات بالنسبه لي. وصفه سهله جدا، وطبعا هنعملها على طريقه الفيجن، فما فيهاش اي لحمه، ما فيهاش اي لبن، ما فيهاش اي جبنه، وان شاء الله تعجبكم. فيلا بينا على المطبخ. اول حاجه هنبص على المقادير. فهنحتاج تقريبا بصلايه متوسطه الحجم مقطعه. نحتاج الكوسه طبعا، دول تقريبا 4 حبات كوسه كبار ومتقطعين حلقات تقريبا بالتخن ده. هنحتاج برضو شويه طماطم مركزه توماتو بيست، وعلبه طماطم مقطعه، شويه دقيق ابيض، دقيق عادي، وهنحتاج برضو لبن صويا او اي لبن نباتي يكون موجود عندكم. وطبعا هنحتاج بديل اللحمة المفرومة، ده البديل اللي انا بستعمله، بلاقيه في اسواق اللولو هنا. بس ممكن ان انتوا تستعملوا العدس البني المطبوخ اللي هو زي ده، او كمان في بروتين الصويا، ده بلاقيه ساعات في السوبر ماركت بيتباع بالوزن جنب المكسرات والبهارات والحاجات دي. اول حاجة هنبتدي نحمر البصل على نار هادية. وبعدين هنبتدي نفتفت اللحمة المفرومة او العدس وهنحمره مع البصل. وهنحمر الحاجة لتقريبا 3 إلى 5 دقايق. وبعد كده هنزود علبة الطماطم وتقريبا نص كوباية مية. وبعد كده هنزود الطماطم المركزة تقريبا معلقة، وهنزود الثوم تقريبا 2 إلى 4 فصوص. وبعد كده هنقلب الصلصة كلها على بعضيها ونزود شوية ملح وفلفل. بعدين هنوطي عليها شوية ونسيبها على بال ما نعمل الكوسة. دلوقتي هنحط تقريبا معلقة زيت وهنزود الكوسة ونحاول نحمرها شوية في الطاسة. هنوطي نار عليها شوية ونقلبها ما بين كل فترة وفترة. ودلوقتي هوريكم ازاي تتعمل البشاميل. هنزود تقريبا 2 كوبايتين من اللبن الصويا او اللبن النباتي اللي موجود عندكم، ونضيف عليهم الدقيق الابيض. وعامة هنزود معلقة دقيق لكل كوباية لبن. وهنزود شوية ملح وفلفل كمان. انا بحب اخلطه في الخلاط عشان بيبقى اسهل لي واسرع، بس طبعا ممكن يتخلط على الايد بشوكة. ودلوقتي هنرجع للكوسة، عاوزين نتأكد ان هي اتحمرت شوية وان الصلصة اتركزت. وبعدين هنضيف البشاميل لحلة صغيرة ونفضل نقلبه على نار هادية لغاية ما يتقل. ودلوقتي هنجمع ما بين كل المكونات وندخلها الفرن. انا بحب استعمل يا اما قالب بايركس او طاجن زي اللي انتوا شايفينه هنا. وببتدي الاول بخلطة اللحمة المفرومة، بزود عليهم الكوسة من فوق، واخر حاجة طبعا البشاميل. ولازم اقول لكم ان الوصفة دي بتعمل تقريبا قالبين من اللي انتوا شايفينه هنا او قالب كبير، لان القالب ده صغير شوية يعني يكفي شخصين. ولو متوفر عندكم ممكن ان انتوا تزودوا شوية جبنة من فوق، وطبعا دي جبنة فيجن مفيهاش اي لبن، عشان تتحمر مع البشاميل من فوق.
ودلوقتي هندخلها الفرن لتقريبا 25 دقيقة على 180 درجة. وادي هي الكوسة بالبشاميل النباتية الفيجن، واتمنى بجد انها تكون عجبتكم. الوصفة موجودة بالكامل على المدونة بتاعتي بكل التفاصيل وبكل المقادير، فهسيب لكم الرابط في الديسكريبشن اللي هو هيكون تحت الفيديو على طول. شاركوني اكيد واحكولي على الوصفات اللي انتوا حابين تشوفوها، وان شاء الله هشوفكم في الفيديو اللي جاي. باي.